أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم، دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم، اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم، سيد العرب والعجم جسمه مقدس موتر مطهر منور في البيت والحرم، شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم، جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم، والله عاصم وجبريل خادمه والبراق مركبه، والمعراج سفره سدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين، مطلوبه المطلوب مقصوده والمقصود موجوده، سيد المرسلين، خاتم
رحمة للعالمين. راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين. سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء. والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين. وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين. محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله. محمد بن عبد الله نور من نور الله. بنور جماله صلوا عليه وآله. صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما. بلغ العلا بكماله كشف الضجا بجماله حسن جميع خصاله. صلوا عليه وآله. जिसे चाहा दन पे बोला लिया, जिसे चाहा अपना
بنا لیا، یہ تو ان کے کرم کے ہیں فیصلے، یہ بڑے نصیب کی بات ہے، والا واللولا بے کمالہ کشف الضجا بے جمالہ حسن جمیع خصالہ صلو علیہ